أهلا بيكم في حلقة جديدة من This is my architecture. معانا النهاردة إلي من أوناس. أهلا بيك. شكرا على الاستضافة. شكرا. إلي، ممكن تقول لنا مين هم أوناس وإيه طبيعة العمل في أوناس؟ نعم، أوناس هي luxury e-commerce company، جزء من التاير جروب. نحن بنركز على يكون عندنا خدمة جيدة للمستخدمين لكل المنتجات العالية الجودة. جميل. أنا شايف إن في architecture كبيرة هنا. ممكن تشرح لنا إيه المشكلة اللي بتحاول تحلها باستخدام الاركتكتشر دي؟ نعم، اللي عم نعمله نحن إنه بدنا نأمن لمستخدمينا personalization عالية لما يتصفحوا المنتجات اللي عنا. فبنينا recommendation system يلي هو يستعمل البيانات التصفح تبع المستخدمين. عظيم. أنا شايف إن في أكتر من سيرفيس هنا بتخص الماشين ليرنينج، وشايف في ستيت ماشينز. بتستخدم ستيت ماشينز في إيه؟ نعم، ستيت ماشين اللي شايفينها هون نستعملها لنسهل علينا سحب البيانات، التدريب، بالآخر الديبلويمنت. وبنفس الوقت هيدا الستيت ماشين نقدر نستعملها كل مدة periodically تنعمل تريجر لكل الورك فلو من خلال ايفنت بريدج رول. تمام. وكل مرحلة من المراحل اللي انت اتكلمت فيها بتماتش الماشين ليرنينج ستيجز او مراحل الماشين ليرنينج. ممكن تكلمنا بالتفصيل عن اول مرحلة؟ نعم، اول مرحلة يلي هي بنعمل فيها invocation لللامدا فانكشن، يلي هي بتستعمل اثينا لنعمل querying للداتا ليك، البيانات تبع المستخدمين تبع التصفح. نعمل data processing من خلال هالمرحلة، وبالأخير البيانات اللي رح نستعملها للتدريب بتروح على S3 bucket معين. عظيم. يعني في المرحلة الأولى بتجهز البيانات لأنها تستخدم بعد كده في الماشين ليرنينج تريننج. نعم. ممكن تقول لنا إيه اللي بيحصل في الماشين ليرنينج تريننج هنا؟ نعم، لما مرحلة سحب البيانات بتنتهي بنروح على مرحلة تدريب الألغوريثم. هون بنستعمل سيج ميكر تريننج لنقرأ البيانات اللي طلعناها من الخطوة اللي قبل، ومنمرن ألغوريثم اسمه word2vec من خلال blazing text container تبع سيج ميكر. جميل. وليه سيج ميكر وليه blazing text algorithm؟ نعم، سيج ميكر هو خدمة بتسهل علينا ما بس التدريب وكمان الديبلويمنت تبع الالجوريثم، وبتسهل علينا كمان المونيتورينج. فخدمة كاملة متكاملة بتسهل علينا مثل ما ذكرت يعني كل الورك فلو. واستعملنا البليزنج تكست كونتينر لانه من خلاله فينا نستعمل الورد2فيك الجوريثم اللي هو سريع جدا بالامبلمنتيشن تبع سيج ميكر، ومن خلاله بنطلع وورد فيكتورز للمنتجات اللي بيتصفحوها مستخدمينا من خلال انه نطلع على البيانات تبعهم. تمام. يعني انت بتستخدم word2vec علشان تحول الداتا لشكل رقمي، وفي نفس الوقت تمنتين العلاقة ما بين الايتمز والبرودكتس اللي هم شبه بعض. نعم. فمثلا اذا عندك فيكتور فستان احمر جوتشي رح يكون اقرب لفستان احمر دولتشي ان جابانا من لنقول بالنشاغا شو. تمام، جميل. وبعد ما بتخلص التريننج انت بتحط الموديل هنا في S3 باكيت. ايه اللي بيحصل في الستيج او المرحله الثالثه؟ نعم، بعد مرحله التدريب بنروح على مرحله الديبلويمنت. بهالمرحله سيج ميكر بحضر الاند بوينت، بيعمل له كونفيجريشن وبيعمل ديبلويمنت للاند بوينت اللي هو بيقدر بعدين المستخدمين يستعملوه لياخذوا ريكومنديشنز. جميل. والمستخدم هنا لما بيخش على الويب سايت بتاعك ايه اللي بيحصل علشان يتكلم مع الموديل ده؟ ايه اللي بيحصل in between؟ لما المستخدمين يتصفحوا البلاتفورم تبع أوناس اللي بيصير انه لما يروحوا على برودكت بيج معينه نعمل تريجر لريكوست بنبعت فيها الاي دي تبع المنتج، بتروح على اي بي اي جيت واي اللي بيعملها راوتينج على اللامدا فانكشن، نعمل لها انفوكيشن، واللامدا فانكشن رح تعيط للاند بوينت وتعطي الاي دي تبع المنتج، ومن خلال هالاند بوينت بنرجع نحن الريكومندد ايتمز اللي هو بيرجعوا بيروحوا على الفرونت اند والمستخدمين بيقدروا يشوفوا المنتجات اللي بنعمل لها ريكومنديشن.
فانا كمستخدم لو انا دخلت على الويب سايت وحاولت اتصفح منتج معين هيطلع لي منتجات تانية شبه المنتج اللي انا بحاول اتصفحه. نعم، اللي هي مثل ما قلنا بيست على الفيكتورز اللي طلعناهم من الكليك ستريم تبع او البيانات التصفح للمستخدمين من وقت سابق. ممتاز. احيانا لما بتيجي تبني recommendation engine بيبقى صعب ان انت مش سهل مرحله الاختبار للrecommendation engine. ازاي اختبرت recommendation engine عشان تعرف اذا كان effective ولا لا؟ نعم، تعاوننا مع السي ار ام تيم لنعمل اختبار. بهالاختبار عملنا اي بي تيست. كان عندنا كنترول جروب اللي هو كان فيه مستخدمين نعطاهم recommendations based على المنتجات اللي هي اكثر شيء شعبيه او اكثر شيء مباعه، وكان عندنا تيست جروب من خلاله نحن بعثنا للمستخدمين communications بقلبها كان في recommendations مبنيه على هذا الالجوريثم اللي بنيناهم. فاللي صار هالاختبار كانت مدته تقريبا شيء اسبوعين. بعد اسبوعين لاحظنا انه في uplift او ارتفاع بالconversion rate بالتيست جروب 0.6% لما تقارنها بالكنترول جروب. جميل. فانت قدرت بما انك حطيت الريكومنديشن انجن ده، بمجرد انك حطيته قدرت ان انت تعلي المبيعات بنسبه 0.6%. نعم. جميل جدا. ايه المرحله الجايه؟ ناوي تعمل ايه تاني في الاركتكتشر؟ نعم، هيدا الالجوريثم بيعاني من في احيان مثلا اذا المنتجات الجديده عم ناخذها بالبيانات ما راح يقدر يعمل اذا بدك فيكتور ريبريزنتيشن دقيقه. فاللي رح نعمله نتخطى هيدي المرحله هو انه رح نزيد بيانات صوريه وبيانات عن تفاصيل عن منتجات، وكمان نعمل لها انتجريشن بهيدا الورك فلو ونقدر نستعملها بعدين لنأمن ريكومنديشنز دقيقه اكثر للمستخدمين. جميل. اشكرك جدا على انك انضميت لينا النهارده وانك شاركتنا للاركتكتشر بتاعتك اللي صممتها. شكرا جدا على الاستضافه. اهلا وسهلا بيك. شكرا جدا لانضمامكم ل This is my architecture.